عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فكفى منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إيسي أنت مصباح الصدور يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا مناجى يا إمام الكبلتين مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي مر وجهك يا سعد يا كريم الوالدين حوضك الشرف المبارك وردنا يوم النشور ما رأينا العيسى هنأت بسرى إليك الغمام قد أضلنا والملا صلوا عليك والحمد لله دائما تلم دوري يا ولي الحسنات يا رفيق الدرجات كفر عني يا ذنوب واغفر عني السيئات أنت